تحدي العجلة. خوش حكي، اليوم التحدي يختلف. خوش عزيزي المشاهد، ركزوا يا شباب، تحدي اليوم يختلف في العجلة. مثلا اليوم تحدي شلون اعمل لكم؟ مثلا خفرة الخط، مثلا وين وقع البصل اكل البصل. خوش حكي، تحدي اليوم يختلف. اول شيء عندنا هنا شيبس ميتو ليز، عندنا هنا التايجر، عندنا هنا ملح خاشوقه كاملة، هنا عندنا تفاح، هنا عندنا عنب، هنا عندنا ليز، هنا عندنا كيف باب الاقا بالبرتقال، كيف باب الاقا بالكاو، وهنا عندنا بصل. راح نشوف نجرب حظنا، لو بتجرب حظ وياكم. خوش حكي، راح نبداها اول شيء وياكم. خوش حكي، ولو ياكل باخر اليوم like ومتابعة سويتها وياكم. راح نستخدمها اول فره باسم المتابعين، هاي اول فره لعن المتابعين كلكم بقناه شيل قلع، وما ضايفنا ضيفنا قدر التعب. خوش حكي، توكل على الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اول فره نعطيها، اول فره باسم المتابعين هي الكيكه، وانتم فيكم كيكة وحلوين وطيبين. اول فره باسمكم. خوش حكي، حط like، يلا بسم الله. هاي اول فره باسم المتابعين. نفتح وياكم كيك باب الاقا بالتشيز، نفتح كيك باب الاقا نبغى يهمنا وياكم، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، اول شيء خلصنا من عنده باسم المتابعين. الفره الثانية هاي لعيون اللايكات، شكل واحد يحط like. هاي الفره باسم اللايكات. خوش حكي، اخبرها باسم اللايكات. بسم الله الرحمن الرحيم، يا الله، نقول بسم الله. حطيتهم لايكات، يا الله. هاي لعيون اللايكات شيبس، مثل الشيبس ومثل القلب، احبكم كلكم. هاي اللايكات، هاي لعيون اللايكات. ناكل اول شيء، هاي لعيون اللايكات. بسم الله، شيبس. ذبه. هاي الفره خلصناها. خوش حكي، اتشرف بالكل، اذا عجبتكم اكتبوا لنا بالتعليقات. هاي الفره الثانية لعيون اهل التعليقات الحلوة والتعليقات الايجابية واللي يستمر، اشكركم من قلبي. هاي اللي باسمكم، هاي الفره جميع التعليقات الايجابية واللي يحبوني اخوتي. خوش حكي، راح افرها باسمكم هاي. بسم الله الرحمن الرحيم، يا الله. افرها قوي شوي، فرق قوي قوي هو شوي، ايش ليش احفرها؟ هاي باسمكم وقاعد هم التايجر، عندكم تعليقاتكم حلوة مثل التايجر، هذا وياكم تايجر نشربه وياكم. بسم الله الرحمن الرحيم، يا الله، تايجر. خلصنا التاجر وياكم. خوش حكي، سوينا ثلاث خطوات. راح نجيب لكم ان شاء الله السلسلة الرابعة، هي باسم اللي يسوون مفضلة. شكرا واحد المفضلة، اشكركم. هاي باسمكم اليوم، كلكم انتم تسوون مفضلات، وهاي يعون هذه المفضلات كلهم جميعا يحطون المفضلات بالقناة مالتي. هاي لكم قطيه التفاح ولازم نشربها وياكم، ما اريدكم والله العظيم. وبسم الله نشرب، يا الله. ولعيون هذه المفضلات شلقه خوش حكي، لعيون يسوون اهل الاكسبلور، لعيون يسوون اكسبلور. خوش حكي، حفرها باسمكم واحد. بسم الله الرحمن الرحيم، ما فارقه، مرة ثانية نرجع النقطة. او اهل الاكسبلور انتم تخلوني اكل بصل، تقبلون انتم اهل الاكسبلور اكل بصل، اكل على مودكم كلكم، مودكم تسوون اكسبلور اليوم. خوش حكي وياي. تحملت شو ما تعاملكم. خلصنا من السلسلة. السلسلة الاخيرة جماعة يسوون عادة نشر، جماعة يسوون عادة نشر، جماعة يسوون عادة نشر. خوش حكي، هاي لكم الفره، يلا راح نفرها باسمكم ونقول بسم الله مرة ثانية. انت تخضر بارك، وهي مرة ثانية شباب، اخير مرة لكم. هاي هنا ثلاث مرات هاي خسرنا بعد ماكو. فان شاء الله وصلنا ختام الفيديو، اذا عجبكم نكمل البقية، اكتبوا لنا الجزء الثاني. خوش حكي، اخوكم خالد وكم سعدون، bye bye.